السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقه جديده. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لا فيرسيون كلاسيك ديال لوتوكاد. شحال من واحد فينا فايت ليه انستالا لا فيرسيون جديده ديال لوتوكاد، ملي كيحلها يبدا يخدم عليها كيتفاجئ بانها ما فيهاش لا فيرسيون كلاسيك. اليوم في هذا الفيديو غادي نكتشفوا كيفاش نقدروا نحلوا هذا المشكل. Aujourd'hui, on va voir la version classique de l'AutoCAD. Comment on peut rendre notre AutoCAD en version classique. نستع بكم. كما كتشوفوا معنا هذا هو الانترفاس ديال لي بار دوتي ديال لوتوكاد كلاسيك. باش كنعرفوا عندنا لوتوكاد كلاسيك ديجا بهاد لابارونس ديال لي بار دوتي. دونك هنا لوتوكاد كلاسيك. دونك هاد لو فيشي هذا سي ان فيشي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هاد لا فيرسيون هادي اللي داخله فيها اوتوكاد كلاسيك، كيكون عندهم que dessin et annotation, éléments de base 3D, modélisation 3D. هذا اوتوكاد كلاسيك ما كتكونش عندهم. دونك بالتالي كيكون غالبا لافيشاج ديسان اي انوتاسيون يكون على هذه الطريقه هذه. الوغ سي تري سامبل. نعرفوا بعدا منين جايه المساله هذه. فبالنسبه للاديسيون ديال لي لوجيسيال ديال لا فيرسيون AutoCAD اللي ابارتير من نقدروا نقولوا 2002 2004 2007 2006 2007 2010 jusqu'à 2013 كانت عندهم لا فيرسيون كلاسيك. ابارتير دو AutoCAD 2013 ما بقاوش كيديروا لوتوكاد كلاسيك. هو لوتوكاد كلاسيك هو عباره على واحد لو فيشي اللي هو كيمكن لك انك تكسترير من اون فيرسيون inférieur على لوتوكاد 2013 ويمكن لك انك انكوربوريه في لا فيرسيون سوبيريور على اوتوكاد 2013 انستالي عندك. سي تري سامبل. بمعنى يعني باش نحلوا هذا المشكل اللي عندهم لوجيسيال اوتوكاد فيرسيون انفيريور على 2013 كيمكن لهم انهم اكستريو لي فيشي اوتوكاد كلاسيك من هذه الفيرسيون قبل ما يديزانستاليوها وينستاليو اون فيرسيون سوبيريور، باش من بعد ملي كيانستاليو ديك لا فيرسيون سوبيريور كيقدروا انهم يزيدوا داك لو فيشي اوتوكاد كلاسيك انكوربوريو في لو لوجيسيال ديال لا فيرسيون سوبيريور انستالي عندهم. كيفاش الطريقه؟ الوغ خليكم معايا. انا كنمشيو لهنايا بيان سور. الوغ نورمالمون كتكون هذه طالعه عندكم، هذه كاينه في لابارونس ديال اون فوا كتانستاليو قبل ما ديزانستاليو لا فيرسيون انفيريور اللي عندهم اون فيرسيون انفيريور على اوتوكاد 2013 كيمكن لهم اكستريو داك لو بوتي فيشي. كيفاش تبعوا معنا؟ الوغ كاين عندنا كيف ما قلنا هاد لا فلاش هادي فوق منها تيري وكاينه واحد لا بتيت فلاش حداها سون تيري. الوغ هنا نورمالمون الا ما كانش هادي كتبان لينا فعلى الاقل كيبان لينا هاد لا فلاش مع واحد لا بتيت بار الفوق. كيخصنا نكليكيو عليها ونكوشيو اسباس دو طرافاي. لاحظوا معايا هنا الا ديكوشيتو فهي كتختفي، كيبقى يبان غير هاد الشريطه هادي تحت منها لا فلاش وكتختفي ديك لا بتيت فلاش اللي كانت سينون. الوغ علاش؟ لان هادي ديكوشي. الوغ ملي غنكوشيها فوالا كتعاود ترجع كامله لا فلاش مع لا بار ديالها وحدها لا بتيت فلاش سون بار. داكوغ. دونك كنمشيو كنكليكيو كنتاكدوا بان اسباس دو طرافاي يعني طلع لنا هادي سينون اون لا كوش. ابري اون باس لهاد لا بتيت فلاش وكنمشيو بيرسوناليزي. الوغ في بيرسوناليزي هنا كنذكر على انني غادي نكستري لوتوكاد فيشي داك لو فيشي اوتوكاد كلاسيك اللي كيكون فوالا ها هو عندي هنايا. الوغ عندي بيرسوناليزي اي ترانسفيري. كنمشي لترانسفيري لا بتيت فلاش هنا enregistrer سو مي كيخصني يكون ديجا مسيليكسيونيا هذا اوتوكاد كلاسيك. فوالا enregistrer سو اي كان اكستري. مثلا غادي نلوحو هنايا في مي دوكيمون ديجا راه سا اكزيست ديجا لايحه ها هو عندي دو فوا. فوالا نلوحو هنايا جو في جوست لو سوا غادي نسيبريميهم. جو في سيبريمي ونعاود نسجل اوتوكاد كلاسيك enregistrer. الوغ il existe déjà. يمكن مازال عندي شي واحد اخر فولو لو رومبلاسي وي. الوغ هنا سجلتو داكوغ. نطفي هاد لا تندير اوكي بيان سور. نطفي هاد لا بار دوتي
ou la palette et je le désinstalle. Après, quand on installe la nouvelle version supérieure, la AutoCAD 2013, ou après le crack et tout, donc ça me chie toujours la place d'accord. Alors, quand je suis la place il y a personnalisé là, en bas. Alors, en principe, mais déjà il est installé, c'est pas grave. Alors, quand je suis transféré, ou quand je suis la flèche, me dit enregistrer tout, d'abord je vais dire ouvrir. Alors, كيعطيني فين voilà هو في الحجم انا سجلته في دوكيمون خصني نعقل فين كنت سجلته et ouvrir. Voilà ها هو نورمالمون راه تكون لانني ديجا فايت عندي نورمالمون كيطلع هنايا داكور. دونك كناخذو بوطون droit copier toujours quand on sélectionne copier et je passe à personnaliser. Cliquez sur l'espace de travail, bouton droit, coller. Alors déjà, votre fichier contient déjà un espace de travail nommé AutoCAD classique. Vous pouvez renommer le nouvel espace de travail, remplacer l'espace de travail existant ou annuler. Donc bien sûr, je vais annuler parce que déjà je l'avais déjà incorporé. D'accord. Donc et je ferme tout ça. Bien sûr, d'accord. هنا كنلقاه كاين عندي AutoCAD classique كيطلع عندي automatiquement. Il suffit juste de le sélectionner وتيبدل ليا l'apparence ديال les interfaces ou l'interface ديال les barres d'outils ديال l'AutoCAD la version supérieure اللي انستاليت عندي تيولي عندي AutoCAD classique. Alors l'AutoCAD classique bien sûr l'apparence ديالو تيعطيني واحد des interfaces كاملين تيخرجهم عندي تقريبا هنايا باش كيكون عندي لو travail très pratique. Alors الا خاصني شي حاجه juste bouton droit. Alors كنكليكي في le vide bouton droit AutoCAD وكيطلع ليا tout ce que je dois le cocher. مثلا نخرج accrochage aux objets. Alors accrochage aux objets pardon هو هذا عطاني هنا شنو عندي هذه اوردر دو ترافيك اللي تنحتاج ليها طلعها هنايا. هنا AutoCAD شنو باقي خاصني cotation la cotation. Voilà, هاي تتفاز عندي هنايا. ثم نشوف شنو باقي خاصني AutoCAD. alors et نطلبوا على شي حاجه اخرى ما عندناش renseignement je la coche. voilà ها هي طلعت عندي هنايا. je vais la poser ici. d'accord. donc هكذا نكونوا حصلنا على l'AutoCAD classique اللي كيسهل علينا الخدمه بزاف اللي كنا خدامين عليه pour un projet. تبارك الله عليكم وميعادنا في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.